Bonsoir tout le monde, je me présente, Rachid Younes, psychologue clinicien sur Casablanca. Aujourd'hui جيت ندير واحد النقد بناء اون شوز اللي هي كاينه في المغرب، اللي هي البطاله اللي غدا وكتزاد من عام لعام. ما غاديش نجيو نهضروا تو سامبلومون على لي شوز اللي كيهضروا عليهم ديما ملي كيهضروا على البطاله، علاش ما كاينينش فرص شغل. حنا نهضروا على اون اوتر تيبولوجي و دوطخ شوز اللي هما تيخلقوا هذه البطاله دون فاسون سوا ديريكت سوا انديريكت. بالنسبه للبطاله يفو سافوار بان كاين عندنا بزاف ديال لي زيكول كي سون بريفي ولا مدارس اللي هما عاديين بوبليك، ولا سينون دي زونيفرسيتي جامعات ايتترا. دو كو كل عام تتخرج اون بروموسيون، وكل بروموسيون غادي تقدر تكون فيها اون فانتين. نخليكم تكالكوليو شحال ديال لي بروموسيون تيقدروا يتخرجوا في العام. كاينين واحد لا كاتيجوري تقدر انها باسكو سوا ديزون سوا تلقى واحد البيستون، سوا تلقى واحد الفرصه ديال الشغل اللي هي اونيت وتدوز واحد لونتروتيان. حنا ما تنقولوش كاينين غير الناس الخايبين، كاينين الناس الخايبين كيف ما كاينين زوينين. هذاك الشيء علاش ملي تيتخرج هذاك الانسان وتيمشي يخدم تيقدر يلقى واحد لو بوست اللي هو مزيان، وكم تيقدر انه ما يلقاش يدفع له سي في ديالو تو سامبلومون، وخاصو ضروري اما بيستون. هذه اون شوز باش يقدر انه يخدم اولا اون نوا يوري هذاك لو سافوار فير اللي هو عنده، ما تعطيوش هذيك لا بوسيبيليتي. اولا سينو تلقى انه يقدروا يحرجوا عليه. انا باك باغ اكزومبل شنو يحرجوا عليه هو انه تيخدم واحد الانسان في واحد لا سوسيتي بوندون واحد المده معينه بواحد لو كونطرا انا باك، وتيبقى تخلص مع هذيك لا سوسيتي اللي هي دخلت ليه في هذاك العام. دوكو هذاك السيد مسكين تيقدر انه يخدم لو موا كامل، وتتمشي واحد لابارتي ديال الصالير ديالو تمشي ديريكتومون لهذيك لاجونس بوندون واحد المده. دوكو ملي تيسيني لواحد لو سي دي من بعد هاد الانابيك تيسيني سي دي، تتلقى بان لا سوسيتي الله يجعلها ما تقول لي خدم حتى 24 ساعه، فيكو مسكين عرف بان لو سي دي سي اون شوز اللي هي امبورطونت باش كتضمن الحقوق ديالك. غادي يقدر انه يدير فوق من الطاقه ديالو غير بور غاردي لو ترافاي ديالو، لان سيتي تري تري ديفيسيل باش يلقى هذاك الخدمه. تيديو ذنوب ديال الناس في هذا لو كوتي، لانه تيخدموا الناس وتيكسبلوتيهم دون سيغتان مانيير بلا ما يديروا معاهم الحقوق ديالهم الواجبه. باسكو هذا لو كونترا ان ابيك كوميم سي اون شوز كي ديباسي. خاص الانسان يدير واحد لا بيريود ديسي اللي هي دو 3 موا رينوفلابل اون سول فوا جوسكا 6 موا، ومن بعد يسيني مع الناس سي دي باش ما نبقاوش في هذه الاكسبلوطاسيون ديال الناس في لي دومين ديالهم. دوينا على هاد لا كاتيجوري، ندوي على كاتيجوري اخرى، هو انه كيفاش تقدر تشوف واحد الانسان اللي هو واحد الطفل غادي يكون تيقرا وغادي يشوف بان الاخ ديالو باغ اكزومبل وصل لواحد الاجازه ولا واحد الماستر، ولكن شاك جور تينوض هذاك السيد وتيمشي يدفع لي سي في ديالو ايتترا، وما تيجيبش الله في الخدمه باسكو عرفنا لو سيستيم كومون سا سباس. من غير فرص شغل ما كاينينش، حتى دوك الفرص الشغل اللي هما قلال بارفوا ما تيمشيوش لي بون بيرسون باسكو كاين لي كود بيستون، ولا سينون بارفوا كتلقى بان ما كاينش اسي دو فرص شغل بوغ هذوك لي بروموسيون كاملين تيتخرجوا كل عام. يعني قلنا كل عام تيتخرجوا بزاف ديال الناس وتتبدا تزاد البطاله دو جور اون جور. نرجعوا لا سيتوياسيون اللي هي غادي يكون فيها واحد الانسان اللي هو او موا وصل الاجازه الماستر ايتترا، وتيبان ليه خو صغير تيبان ليه بان هذا الاخ الكبير قرا وسالا وكيدفع في لي سي في ديالو باش يخدم ايتترا، ولكن ما تيسهلش الله وما تيعيطوش ليه وتيقولوا لي ديك لا فراز ماجيك ديال سير تنعيطوا عليك. فورسيمون ما غاديش يعيطوا عليه باسكو سي فولي لو ريكروتي غادي ريكروتيو في البلاصه، ولكن سير تنعيط عليك هذه سي اون فراز ماجيك ولا تيبيك اللي كيقولوها بزاف ديال لي ريكروتور، جو نسي با بوركوا. Ce qui veut dire هذاك لونفون كيديموتيفا هو بينه وبين راسو، دون لا ميزور انه بزاف ديال لي زونفون تيخرجوا من لي زيكول باسكو تجي تسولو تقول علاش خرجتي من ليكول، تيقول لك اخويا قرا وهاجي وما قدرش يتوظف ايتترا. دوكو فوز انفلونسي لي زونفون انهم يكيتيو القرايه ديالهم، و سي بور سا كون سو روتروف دوفون دي ادوليسون اللي هما واحد المراهقين اللي تيمشيو يحاولوا انهم يوصلوا للضفه الاخرى باش يلقاو واحد لو غيف. باسكو تسولو تلقاه بانه واحد في الفاميليا ديالو اللي هو قريبه تيشوفوا بانه قرا ايتترا، ولكن ابخي ما لقاش لا بوسيبيليتي انه يتوظف. لا ديرنيير شوز اللي غادي نهضر عليها هو ميم بارفوا ملي تيكون عندك واحد المرض الله يستر ولا الله يحفظ، ملي تلقى واحد المرض اللي هو ان تي بو ديفيسيل تيقولوا لك بان لوبيراسيون ديالو باغ اكزومبل ما كايناش هذا الاختصاص في المغرب. دوكو ملي كتشوف بان الاختصاص ما كاينش في المغرب تتقلب على الاختصاص فين كاين، تمشي لواحد البلاد اخرى كو سوا امريكان كو سوا ان اوتر بيي، وتتلقى بان ملي كتشد رونديفو مع داك لو ميدسان اللي هو غادي يدير لك لا شيروجي، تتلقى بانه بارفوا ولا ماجوريتي بيتيتر سوا ماروكان سوا واحد شي انسان اللي هو جاي من العالم العربي. سكيف تجي حنا ماشي باش نقولوا بان شكون عنده لا سبيسياليتي ولا شكون اللي تبارك الله عنده لو سيرفو، كلشي لي زيتر هيومان، حنا ما تنهضروش على هذا لو كوتي، مي تنهضروا بانه با مال دو فوا تلقاو بانه ان ماروكان ولا اون بيرسون اللي هي قرات في العالم العربي ومشات توظفات في اون اوتر بلاص كو لو بيي ديالها دوريجين. سكيف دير بحال تضطروا هذاك الانسان اللي هو قرا وكلشي انه يتغرب على بلادو ويتغرب على والديه باش يمشي عند واحد الناس اللي هما غادي يقدروا لو سافوار ديالو. تنتمنى
نتمنوا انه ما يبقاش بحال هذه الهجره ديال العقول، باسكو لو بيي ديالنا الى بوزون بلوس دو سي بيرسون لا. ما يحتاجش ان الانسان يمشي حتى الميريكان باش يقدر يفتح عند واحد مغربي، باسكو بامكاننا نعطيو الامكانيات هنا في المغرب باش ما يهاجرش، وبامكاننا اننا نخلقوا واحد الفرص ديال الشغل باش او موان نسبه البطاله تهبط بشويه بشويه، باسكو ما نقدروش نجيريوها في نفس الوقت، وما نقدروش ندومونديو للحكومه انها تجيريها في هذا في الوقيته 100%، باسكو ما يمكنش، لان هي واحد سنين ديال البطاله. الوغ او موان باش ما يتزادوش واحد الناس اخرين حتى هما في هذا الرقم اللي هو هائل ديال البطاله، او موان نريغليو لي سوسي ونريغليو لي بروبليم ديال لي بيرسون اللي هما كانوا قبل. aussi des personnes de compétences bien sûr، دير لهم مشاريع اللي هما غادي يكون فيهم الخدمه اللي هي اونيت، وماشي انك تاكسبلواتيه بيان سور وتعطي واحد لو سالير مينابل، باسكو سا سيغ ابسولومون ريان، لانه واحد لو مومون دوني غادي يعيا وغادي ديسيدي انه يهاجر ويخلي لو بيي ديالو، يخلي لا باتري ديالو، ويخلي والديه سورتو. Alors voilà, j'espère que j'ai été clair في هذا النقد البناء au niveau ديال البطاله، و j'espère que يكون من هنا لقدام يكون حسن، باسكو فرانشمون الا بقينا غاديين بحال هكا غادي نلقاو بان الناس بزاف ديال الناس غادي ديموتيفاو حتى باش يقراو. نورمالمون القرايه سي كتقرا لراسك، سا سي اون بروميير باش كتفتح الدماغ ديالك وباش ما تتخلي بانك تفهم بليزيور شوز، سا سي اون شوز، ولكن او موان انه يتخلق واحد الفرص ديال الشغل باش تيلا قريتي وتوظفتي، او موان داك الدري الصغير اللي هو تيشوفك في لا فامي يعرف بان كاينه دو لا موتيفاسيون، وتقدر تموتيفيه سي جامي il décide انه يخرج من القرايه، تموتيفيه à travers des bonnes choses اللي هو تيشوفهم في الكوتيديان ديالو. جو vous dis à la prochaine vidéo ان شاء الله sur une nouvelle thématique, que ce soit en psychologie ولا شي نقد بناء au niveau d'une thématique اللي كاينه في المغرب ou autre part bien sûr. À la prochaine vidéo ان شاء الله. كله هي الزبونيه والمحسوبيه، الزبونيه والمحسوبيه بق صاحبي.